هذه ساحة العربي بن مهيدي في وسط مدينة بسكرة. هذه الساحة عبارة عن حديقة صغيرة يجوها الناس للراحة، خاصة ونحن في فصل الصيف، هروبا من أشعة الشمس الحارقة. هنا وسط مدينة بسكرة، شوفوا مازال حتى البنايات القديمة تاع فرنسا، المستعمر الفرنسي مازالت كاينة كما راكم تشوفوا. ما شاء الله. هذه اللي يجي لولاية بسكرة يدخل هنا لوسط المدينة يتقابل معها، وكاين عدة حدائق يعني صغيرة. كاين حديقة من هي في الجهة اليسرى من راني نصور، كاين حديقة ثانية أخرى معروفة بحديقة المتقاعدين. إيه حديقة ما شاء الله، جوها تشوفوا البنايات الفرنسية القديمة معروفة هنا في وسط المدينة، منتشرة هذه البنايات.